يوم كلش حارة والطابوق ازكى من كل مرة. شنو الوضع؟ وكانت تمطر اليوم؟ يلا بيران، خلص اليوم، كلكم برا، بعد ما اريد اشوف خلقكم ابد. شنو؟ قوم واحد بايكك وضحى بينا، اذا انت اثول ولا احنا مثلك. اطلع منا، لا تراوي خلقتك واخذ الخمسة قبل بلفتك. شنو 5؟ جدي احنا من 4 الفجر لحد هسه بالثنتين نشتغل واخرها 5. اي والله، بس الصدق ترى الخمسة زايدة عليك هواية، بعدين هاي اللي تريدنا ونطلبها منا. يا ملا كسر راسك، عفوني علي عفوني. الزموا يا معودين، اللي كنت ليلة 10 مني. جبار، شوف كسروني، كل من هو هذا الجداحة. انت من ساعة القرابي والنوبة جماعتك باعوك على 10,000. ضحكتني والله. اذا صرت بهالموقف هم يحبيني على مود 10؟ اي طبعا. الشاقة حول الشاقة، بس 10,000 همين كبيرة، تجيب بيها جباهة معدلة مشتهيها والله. جبار، لازم نسوي شي، ترى اعصابي كلش فايرة، لازم اكسر هذا اللي يسمى جداحة. دير بالك لا تضد عبله، ما تشوف يسوي بيك، همين تريد تنسحل من جديد. لا شو اسوي يا جبار؟ طيني افكارك يا عبقرينو. عندي خطة تخليه يقمز من مكانه، طبعا من الفرح. نشوف عود جبار. هذا بيته مو دعبله؟ اي هو. زين، لا خل نبدي. شو نبدي جبار؟ ما قلت ليش حنسوي، بس قلت جيب وياك قلم ماجيك ودوكيلو تفاح. اي جبتهن وياك؟ اي، ايش حنسوي بيهن؟ باع، اني حفشت التايرات وانت شخبط على الجامعة. اي، وشنو الفايدة من اللي نسويه؟ باع، ما حيروح للشغل، حيحمل فلوس تأخير، فطبعا حينفجر من الفرح. اي افتهمت القلم ليه وش حنستعمله، لعد كيلو التفاح ايش حنسوي بيه؟ لا بس هيج ناكله بالطريق. تمام جبار. يلا دعوا بالله، انا حفشت تايرات وانت اكتب على الجامعة بالقلم. كملت دعبله؟ اي بس خايف لا يعرف انا مسويها. لا شعرفته هو قابل اينشتاين. يلا خلينا نشتع منه وطريقنا نشوف وين كنت واحد يبيع باتشة مشتهيها. جبار، من كل عقلك اكو واحد بالوحدة بالليل يبيع لك باتشة؟ ان شاء الله كل واحد يرجع لبيته. هاي صاير هنا يا كلبة من كلب مسويت اليوم اللي طلع مصارينا، الكلب ما مبقي ولا تاير يعتب علي، الله لا يوفقه. ما ادري اليوم حيجون يدققون الشغل وانا ما حقدر اروح، دحت والله. والنوبة كاتب على الجامات، يلا خل اشوف ايش كاتب هذا الحيوان. ولك دعب ولا بس اشوفك على روحك الفاتحة، وين الله املا امسح بيك القاع ابن الكلب.